لا كاع ما. السلام بنات، كدايرين بخير؟ صحتكم لاباس. اليوم غنشارك معكم البنات واحد الشكل ديال الحلوة كيجي زوين، كيقول لي حلوة صابلي. هو ماشي في الشكل بحال صابلي، ولكن حتى هي كيقول لها صابلي، حتى هي كتجي زوينة البنات. فيها ماركرين البنات كاملة، زبدة كاملة. ثلاثة الكيسان البنات ديال سنيده عامرين، وعندي هنا كاس ديال اللوز محمر ومهرمش. غادي نديرو هاد الكيسان ثلاثة ديال سنيده، نخلطوها شوية مع الزبدة حتى تندمج. عاد غادي نزيدو ثلاثة كيسان ديال الزيت، وغنزيدو البنات سميتو ها هو الخلطات السنيده مع الزبدة. غنديرو ثلاثة كيسان ديال الزيت وخماره وحده وفلو بنكهه الكراميل، حتى هو كيجي واحد البنه زوينة، المذاق زوين. وبالنسبة للشوكولاط غادي نحتاجوه تزيين، غادي نزينو به الحلوة ديالنا. غادي نضيفو هاد ثلاثة كيسان ديال الزيت، غادي ندمجو البنات هاد المكونات ونرجع معاكم. ملي تخلطوه البنات هاد المكونات كاملين، الزيت مع السنيده والزبده، غادي نزيدو جوج ديال البيضات. غادي نديرهم البنات هرسهم ونرجع معاكم. ها هما البنات درت جوج ديال البيضات. نزيد هاد الكاس ديال اللوز البنات مهرمش، راه محمر البنات، هذا هرمشو. وغادي نزيد flan بنكهه الكراميل. ها هي البنات خويتها البنات، واحد البنه زوينة اللوز مع هاد ال flan ديال الكراميل، وسميتو السر البنات باش كتجي واحد اللوين زوين ومحمره. هو هاد ال force كتحمروها البنات مزيان، ما كتحمروش كامل، كتحمروا غير النص ديال الكمية اللي غادي ديروا، كتجي واحد اللوين زوين. غادي نغربلو وغادي نرجع معاكم البنات. درتو البنات في هاد الصفاي غادي نغربلو، شفتوا على لوين فيه تبارك الله مليهد. عاد الكمية الاخرى غادي نديرها غير عادية، force عادي. كيعطي واحد اللوين زوين تبارك الله، الحلوة كتجي مذهبه. البنات كتجي على هاد الشكل. سمحوا لي البنات مع هاد التليفون ما عرفتش مالو معكس اليوم. قلت لكم كتجي البنات على هاد الشكل. شتو العجينة ديالها راها كتجي بحال ديال صابلي، كتجي وشوفي اللوينه البنات مذهب مع الماء داك سميتو ال flan ديال الكراميل ومع الدقيق محمر، راه كتجي اللوين ديالها زوين. هانتوما غادي البنات نجمعوها ونفندوها في سنيده، عاد نديروها المرشم. انا غادي نوريه لكم. وبالنسبة للشوكولاط غادي نخلوه حتى الاخر، غادي ندوبوه حتى هو ونزينوه. هانتوما البنات سمحوا لي ما صورتش ملي كنت ندير الشوكولاط. هانتوما تبارك الله شفتوا كيفاش جات. انا درت ليها الشوكولاط شوية سخونة، داكشي علاش داع ليا الشوكولاط شوية. هانتو تبارك الله راه كتعطي تبارك الله كمية كبيرة البنات. ها هي الطاوه الثالثة، شفتوا هذا خليتها حتى بردات، جا فيها الشوكولاط زوين ولكن زربانه، داكشي علاش. شفتوا كيفاش جات تبارك الله، راه كتجي زوينة وما نقدر ما نقولش لكم عليه، ما نقولش لكم على المذاق، كيجي زوين تبارك الله وكتجي هشيشه. هانتوما الكبيطه ديالي هادي راه البهله حتى هي تبارك الله، حتى هي صايبتها. شوفوا حتى هي كيفاش جات، كتجي تبارك الله مفرقعه مزوينات. هانتوما المرشمه البنات اللي قلت لكم ها هو، شفتوا كيفاش داير. ها كنفندوها في السكر، وريهم شي وحده اختي كتفند مزيان في السكر، عاد كطبعها. ها نتوما شفتوا تبارك الله كيفاش كتجي، الشكل ديالها كيجي زوين. ها نتوما عاد البنات، هاد البلايص اللي كتكون هكايا الفوق اللي شكل وريده، عاد غنديرو فيها الشكلاط. شفتوا؟ هانتوما البنات، هانتوما الشكل النهائي. جمعتها فيها التفصيل هنايا، غنديها للناس غير cadeau، واحد السيدة والده وغادي نديوها ليها في سبيل الله. شفتوا الشكل ديالها كيفاش كيجي، راه كيجي شكلها زوين ما نقولش لكم البنات. وصايبنا حتى تفصيل ديال البهله. شفتوا جاية تبارك الله، راه جات زوينة ما نقولش لكم البنات، جات محمرة. راه غير البنات مع دابا راه الليل تبارك الله، شي 9 هكاك ديال الليل، هداك الشيء ما مبيناش مزيان، كتبان لك شوية محروقة وهداك، ولكن لا محمرة فايته شوية، لا هذاك هو التحمار ديالها. كنتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ما تنساونيش البنات من الاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. وكن نقول لكم البنات نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ونهار جديد. مع السلامة.